Structure d'un atome. Un atome contient un noyau situé en son centre et des électrons qui tournent autour du noyau. Le noyau contient des nucléons, c'est-à-dire des protons et des neutrons. Les électrons ont une charge électrique négative. Les protons ont une charge électrique positive, de même valeur que celle de l'électron. Ok, allons voir quelques atomes, comme l'hydrogène par exemple. هيدا قدامنا هون تابلو دو مونديليف في عنا كذا اتوم. بدنا نشوف الهيدروجين، نعطي امثله عن الهيدروجين مثلا والاكسجين والفير بار اكزومبل. يعني نشوف الهيدروجين شو الستركتور للاليمون H1 ال1 نومبر دو ماس و1 هون نومبر دو شارج، في بروتون واحد وفي عنا الكترون واحد. الستركتور de l'atome hydrogène هي عبارة عن électron unique qui gravit autour du noyau. Un électron qui gravit autour du noyau. هذا élément hydrogène. تعال نشوف élément مثلا oxygène. élément oxygène O8-16 يعني 8 بروتون و16 نيوكليون، يعني عدد الإلكترونات هو 8، لأنه دائما عدد الإلكترونات بالأتوم نوتر هو قد عدد البروتون. الكترون نمبر ديلكترون اذا هو 8 مثل عدد البروتون، بينما عدد النيوكليون اللي هن شارج نوتر بقلب النويو هن 16 موان 8 بيطلع 8 نيوترون شارج نول. هذا الاكسجين. شو ستركتور للاتوم اكسجين؟ فوالا عندنا 8 الكترون كي جرافيت اوتور دو نويو. انتم شايفين النويو مألفه من بروتون ومن نيوترون. البروتون هو شارج بوزيتيف اللي عددهم بقلب النويو قد عدد الالكترونات اللي عم يدوروا حول النويو. هذا اذا كانت الاتوم نوتر منا ايونيزي مش ايون. اذا هذا اليمون اوكسجين، في عندنا اسا اليمون مثلا فير بار اكزومبل، هو لو فير 26. الفير 26 فوالا. الفير اذا هو 26 52 يعني في عندنا الفير بقلبه 26 بروتون. 26 بروتون يعني 26 كمان الكترون. لنشوف الستركتور تبع الاليمون Fe فير. وفوالا le nombre d'électrons est égal à 26 qui gravitent autour du noyau. هذه ستركتور للاليمون فير، اتوم دو فير. بدنا نلاحظ شغله، انه نحن هون عم نشوف بالنهايه شيء فيرتويال مش حقيقه، لانه l'atome réel ne peut pas être vu ni par l'œil nu ni par les grands instruments optiques. ما بنقدر نشوفها لا بالعين المجرده ولا باكبر واعظم الميكروسكوبات. بس كمان بدنا نحكي عن النياج الكترونيك. هلا انا هون ما مبين قدامي نياج الكترونيك، مبين الكترونات عم يدوروا حول اوربيت لإلهم، لكن بالحقيقه في عندنا شيء اسمه نياج الكترونيك، يعني معناتها ما يبينوا الكترون، يبين اللي عندي غيمه حول النويو. لنشوف بهالفيديو الجديد هيدا كيف بنشوف نياج الكترونيك au lieu d'électrons qui gravitent autour du noyau. هيدا الكليب فيديو بدنا نشوف فيه النياج الكترونيك. فوالا سيت ان اتوم. الاتوم هيدي في نويو جوا، وهيدا عباره عن نياج الكترونيك. حتى لو كانت اتوم هيدروجين فيها الكترون وحده كمان بنشوف نياج الكترونيك مش الكترون واحد. هيدي نويو. هلا نعطي مثالين هون. هيدي نويو فيها كام الكترون حولها. فوالا كيف عم يعملوا جرافيتاسيون لدرجه انه بنشوفهم نياج الكترون. طبعا احنا عم نفترض انه بنشوفهم. هيدي نويو اكبر في عدد الكترونات اكثر، نتيجه الحركه السريعه للالكترونات كمان بنشوف نياج الكترونيك. Enfin,
nous allons voir une résumé du cours structure d'un atome. En général, quels sont les composants d'un atome؟ يعني شو هن مركبات الأتوم؟ لو كان في عنا عدة أتوم مثل مثلا الهيدروجين، أكسجين، أرجون، أور، فير، ألومنيوم، مغنيسيوم، في عنا كتير أتومات بحسب التابلو دي مونديليف عرضنا إياهم كلهم سوا، لكن بيجمعهم كلهم سوا كأتوم إنه كلهم مألفين، كل أتوم مألفة من نويو وبيدور حولها إلكترون. Le noyau est constitué, le noyau d'un atome est constitué de protons et de neutrons. Le proton a une charge positive, charge électrique positive, بينما النيوترون عندهم charge électrique neutre. إذا بالنويو charge électrique بس لمين؟ للبروتون. أما النيوترون عندهم charge électrique nulle. حول النويو gravite des électrons بنسميهم نياج électronique. حتى لو كانت هيدروجين اتوم هيدروجين الكترون يونيك كي جرافي اوتور دو نويو كمان بنقلها نياج الكترونيك من كتر سرعتها حول النويو. هيك بنكون نحن اذا يعني بس بنذكر بانه الشارج للالكترون الشارج للالكترون هي نيجاتيف والشارج للبروتون هي بوزيتيف، ايدونتيك من ناحيه الفالور، لكن من ناحيه النوعيه مختلفين ديفيرون. بنقول الشارج للبروتون بوزيتيف بينما الشارج الالكترون نيجاتيف. الاتوم بتكون بهالطريقه نوتر لانه عدد البروتونات بيوازي عدد مين؟ عدد الالكترونات. بنقول عن الاتوم اتوم électriquement neutre. C'est en résumé le cours de la structure d'un atome.